السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني في البداية حابب أشكر كل اللي دعموني وشجعوني في الفيديو اللي فات، فجزاكم الله خيرا. ويا رب دايما أكون عند حسن ظنكم إن شاء الله. النهاردة إن شاء الله معانا قصة جديدة، وهي قصة الثلاث عصافير. الثلاث عصافير. هي قصة وفي نفس الوقت ثلاث أسئلة لحضراتكم، وإن شاء الله تجاوبوا عليها، وأنا عارف إن أنتم ما شاء الله عليكم هتجاوبوا معايا. القصة بتقول ثلاث عصافير على غصن شجرة. ثلاث عصافير على غصن شجرة. عصفورة من الثلاثة يعني كانت تحلم طول عمرها وطول حياتها إنها تطير. فلو سألت حضراتكم دلوقتي، كام عصفورة على غصن الشجرة؟ ما شاء الله، ثلاثة. لأن الحلم مش كفيل إن عصفورة تنقص من ثلاث عصافير اللي على الشجرة. طيب نكرر السؤال تاني. هو ثلاث عصافير على غصن شجرة. عصفورة من الثلاثة قررت إنها تطير. دلوقتي كام عصفورة على غصن الشجرة؟ ما شاء الله، مصحصحين. هما بالفعل ثلاث عصافير، لأن لا الحلم ولا القرار كفيل إن عصفورة تنقص من ثلاث عصافير اللي على غصن الشجرة. آخر مرة هسألكم، وده السؤال الثالث. ثلاث عصافير على غصن شجرة. عصفورة بالفعل قررت ونفذت وبدأت بالطيران. دلوقتي كام عصفورة على غصن الشجرة؟ حضراتكم اللي هتجاوب، أنا مش هجاوب. ما شاء الله ما شاء الله، بالفعل هم كده دلوقتي بقوا عصفورتين. لأن لا الحلم ولا القرار ولا التمني ولا الأماني ولا الأمنيات كفيلة إنها تحقق حلم أو تحقق هدف. فإحنا عايزين نقوله في القصة ديت، أو المغزى منها، إن العبرة بالتنفيذ والبداية في التنفيذ. عندك هدف، ابدأ نفذه. عندك حلم، ابدأ حققه. غير كده مش هتحقق أي حاجة. هتحلم وتتمنى ويوم يجيب يوم، وفي الآخر هتلاقي نفسك ما عملتش حاجة. طيب تعالى كده بالله عليك، كم مرة أنا وإنت وغيرنا كتير كان بيحلم في يوم من الأيام ولا زال إنه يتوب ويعود إلى الله عز وجل توبة نصوحة، يعني خالصة، وحتى الآن لم نفعل شيء. كم منا؟ طب يعني احنا نروح بعيد ليه؟ خلينا في رمضان اللي فات ده. رمضان اللي فات، كم منا كان قايل قبل رمضان انه باذن الله هيختم المصحف 3 و4 مرات، وعدى الشهر يعني الا من رحم ربي. كم منا كان بيقول هيقيم الليل، وعدت يوم ورا يوم ورا يوم، ولا حول ولا قوة الا بالله. كم منا كان يحلم انه يتصدق ويفعل الخيرات، وحتى الان ان شاء الله بكره بعده الشهر الجاي السنه الجايه، انا لسه صغير، العمر قدامي وما حققش حاجه. فكم منا يحلم بدخول الجنه؟ بالطبع كلنا نحلم بدخول الجنه، التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. الجنة غالية، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. طب عملنا إيه؟ انا بس بذكركم والله، بذكركم وبذكر نفسي كمان، يعني لعل وعسى يعني ايه حد يعني يستفاد بهذا الفيديو، وتبقى بداية ان شاء الله تحقيق اهدافه واحلامه باذن الله عز وجل. لان مشكلتنا كلها والله في التسويف. يعني النهارده بكره بعده، وفي الاخر ما من يوم ينشق فجره على ابن آدم إلا وينادي مناد من قبل السماء ويقول أنا يوم جديد وعلى عملك شهيد فاغتنمني فإني لا أعود إلى يوم الدين. فاليوم أيها الإخوة الأحباب يمر مر الكرام، فاز فيه من فاز وخسر فيه من خسر. فاز فيه من فاز بالبداية والسعي والجد والتنفيذ بتحقيق أهدافه وأحلامه، وخسر فيه من خسر بالتسويف بكرة بعده السنة الجاية ولم يفعل شيء. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم فاستبقوا الخيرات. فاستبقوا الخيرات أي ابدأوا، سارعوا، سابقوا إلى عمل الخير، تنافسوا في عمل الصالحات. بداية قوية إن شاء الله بإذن الله، مفيش تسويف.
يعني فسابقوا أي تنافسوا. والتنافس دائما وأبدا بتفرق في عمل الستارت. الستارت يعني إيه؟ قوة البداية. على قد ما هتبدأ بداية قوية، على قد إن شاء الله ما هتوصل لهدفك وحلمك وتحقيق أحلامك إن شاء الله. من الآن إن شاء الله نخش نتوضى ونصلي ونعاهد ربنا سبحانه وتعالى. يعني إن شاء الله هبدأ يا رب، إن شاء الله هحافظ على صلاتي، إن شاء الله يعني أحافظ على ورد القرآن، إن شاء الله أصل رحمي، إن شاء الله أسارع في عمل الخيرات. والعبرة بالتنفيذ، إياك والتسويف. جزاكم الله خيرا، ومع فيديو جديد إن شاء الله. وما تنسوش بقى دعمنا إن شاء الله، وجزاكم الله خير. السلام عليكم.